الى اخر، شنو نلبسو شنو ما نلبسوش، شنو خصنا نبدلو، كيفاش نلبسو، شنو الالوان الى غير ذلك. في نقاش اللي غادي يكون مفتوح مع السيده سميره حتوشي اللي هي سفيره القفطان المغربي، مصممه الازياء المغربيه الغنيه عن كل التعريف، وهي راهن اشارتكم باش تجاوب ايضا على تساؤلاتكم على الرقم 05 37 70 59 39. لاله سميره صباح الخير، عواشر مبروكه. صباح النور والعواشر مبروكه بالصحه وبالعافيه، وكذلك صباح الخير للمستمعين الكرام والعواشر ديالهم مبروكه وبالصحه وبالعافيه، وان شاء الله باش ما تمناو يا ربي. يا ربي امين. اذا ملي كنمروا من فصل الى اخر كتنعيشوا واحد المرحله ديال التغييرات اللي ايضا كيخصها ترتيبات كثيره على مستويات عديده. على مستوى الازياء اللي عنده دابا شي حويجات شي شويه دافي كيبدا يطلع عليهم يتصبنوا ياك يتشمشوا اللي غيتحدد اش نبدل، هذه باقي غنلبسها، هذه يمكن تجي مع شي الى اخره. يعني كتلقاي في البيت المغربي غير تنساليو الشكاير والكتب وهذا كتبداو تجبد عاوتاني ياك. نعم. مرحبا. بالنسبه لتغيير الفصول كيف ما بزاف بروبوزي هذا اليوم نتكلموا عليه. الوغ هنايا كاين اللباس منين كتكون مثلا حنايا سبتمبر بيان سور في الاوائل ديال سبتمبر باقي حنايا عندنا الجو في المغرب كيكون باقي الجو فيه الحراره، وممكن انك ولكن في الليل شويه كيبدا يبرد الحال واحد شويه، ويعني كيمشي كل يوم كتحس بها اكثر، يعني انك كنحس بالبروده في الليل اكثر من هذا، حتى انك مين كتبغي تغطي يعني في الليل كتحس بواحد شويه ديال في الوقت الفجر اكسيتيرا كتحس بشويه ديال البرد باش انك تغطي اكثر، يعني ما بقاش بحال الصيف. يعني هنايا حتى في اللباس مثلا خصنا لي توينسات، انا دائما كنأكد على هذه المساله. لي توينسات صافي هذوك اللي كيكونوا لي جاكيت اللي كيكونوا خفافين، هذوك ضروري من ان السيده او الرجل اللي كيكونوا ماشي الخدمه الصباح وكيجيو حتى العشيه شنو يهزوهم معاهم. ما تبقاش نعم عمليا هذوك كنهضروا على ديال تو لي جور، يعني دائما خصها تكون هزها معها او هزها معها باش انها تقدر تلبسو في العشيه باش كومسا ما تاخذش برد ما تاخذش بزاف الحاجات. بيان سور تلبس نورمال لان في الصباح بيان سور كيكون الجو مزيان، كتكون الشميشه مع 12 اكسيتيرا، الجو تقريبا صيفي، ولكن ابارتيغ دو 6 5 ونص حتى 7 كيبدا شويه الجو كيتبدل. هنايا خصنا لي توين دائما يكونوا عندنا، اما لي توين اما لو بوتيت كاب اللي كاينين دابا اكطويال، اما داك ديال الكروشي. دابا حنا الكروشي علاش كيصلح؟ هو كيصلح دائما في الخريف وفي الربيع، يعني لي سيزون كي كنقولوا بين الفصول، بين الفصول. الوغ هاد الكروشي هذا هو الموضه، وكنا تكلمنا عليه السنه هذه ان الكروشي حتى هو على الموضه. لما لا ان اللي عنده دي كارف او اللي عنده لي بول ديال لي كروشي، علاش هذا هو وقتهم فين انه يتلبسوا، حيت كنساو الحاجه واخا كتكون عندنا في البلاكار ديالنا كنساوها. نعم بالفعل، كاينه بزاف تاع الحوايج كنساوها، وكاينه بزاف تاع الحوايج ما كنلبسوهاش اصلا، كتبقى عام على عام كتجبديها وتقاديها وتعلقيها وكتقول غنلبسها، كيدور العام ما كتلبسهاش. لا خصك تنظم لو بلاكار ديالك، تعمل اوتور دو رول، يعني الى عندك الحوايج يعني هذا اللباس هذا انا غادي نلبس هذا لونسومبل هذه فهمتيني كتنظمهم، يعني اللي لبستو ما نعاودش نلبسو. نعم من كيتصبن وكيتصلح ما يتعاود تلبس، اولا ملي كيتحط في واحد البلاصه هو المخر. المخر باش كتبدا كتعاود تبدا كتبدا حوايج اخرين. نورمالمون خص غير تنظيم وصافي في هذه المساله هذه. بالنسبه للفصل الخريف ديما انا كنقول دي او، لان سي تري امبورطون بالنسبه للمراه ولا الرجل، وبخصوص الاطفال الصغار حتى هما ضروري ما كتلبس لهم نورمال، ولكن هذوك لي جاكيت البول غيكون مفتوح ولا خصو يبقى ديما معاهم، يكون دائما معاهم. انا جنسيت على هذه المساله هذه بلوس كو سا. من ناحيه ديال كاين لو كروشي غنعطي دي ماتيير لان الناس كتقول لك انا جبت لو بول مثلا هذا لو بول هذا ولا هذا الستيل هذا، ولكن شويه بحال سخون عليه وداك الشيء غنعطي لا ماتيير. كاين لا ماتيير كتكون خفيفه، كاين لا ماي اللي كتكون رقيقه بزاف ممكن ان تلبسها للدراري بيان سور كوم الكبار او الصغار. كاين هذيك لا ماي
كاينين مثلا لي جاكيت اللي هما كيكونوا خفافين كيكونوا حتى هما بحال الدان بحال الكوير بحال هذا لو دا مي داك الخفافين ممكن انهم يتلبسوا في هاد الفصول هذه. كاين دي جيلي كذلك اللي كيحميو شويه غير الصدر تري على مود هما اللي بغيت نجي لهم ما شاء الله عليك. الوغ لي جيلي سي تري على مود سي لا غون مود هما لي جيلي. الوغ جيلي كيقولوا ديك جيلي دودون باغ اكزومبل كيكونوا خفاف كاين فيهم اللي خفيفه يعني كتلبس لو تيشيرت ولا كتلبس القميجه او اللي بغيتي المهم ملي كتلبسها كتعمل داك لو جيلي عليها سي تري شيك سي تري طوندونس هاد السنه هذه وفي نفس الوقت انها كتحميك من داك البرد هذا. فعلا جميل. على مستوى الالوان يعني ملي كتغيروا الفصول حتى الالوان شويه كيبقاو كيمشي داك الليموني مثلا شاينين ولا الغوزانديان ولا اللي كيكونوا في الصيف. الليموني راه سي لا كولور دو لاني عندي داك الموف لو بارمي هاد السنه هو الليموني هو لا كولور دو لاني. دايوغ يلا شفناها هاد الاسبوع هذا في الفاشن ويك ديال نيويورك اللي كان من لو 6 سبتمبر 14. الوغ ومن 14 اليوم اخر يوم في الفاشن ويك ديال لندن. نعم فهو كذلك ولكن شفنا الليموني يعني الاورانج انه عليه واحد الاقبال اكثر وان صناع الموضه كيقولوا عليه لون الحكمه لون الحكمه خلاوه هذه السنه انه الي اونفوك هو اللي يعني لا كولور دو لاني. نعم تيظهر لي ناخذ اولى المكالمات الهاتفيه نمشيو لمدينه وجده معنا السيده فاطمه. لاله فاطمه صباح الخير. صباح النور الاخت العزيزه. اهلا وسهلا بك مرحبا. الله يبارك فيك. السيده سميره معك هي معك على خط البرنامج. الله يبارك فيك. واخ سميره الله يبارك فيك كنشكرك بزاف حيت انا هي اللي صنعت عليكم ديك المره فاش قلت لك على الجلابه ديال اختي. اييه ديك اللي في الغوص راه جات زوينه خيطاتها راه جات زوينه الله يعطيك الصحه. فكرينا هاد الجلابه اش كان فيها كي دايره هذاك التوب الغوز. كانت قالت لي باش ندخل فيه تيظهر لي هو اللي كانت قالت لك ديري فيه الطرز يمكن لا يمكن قالت لي باش دير له شويه ديال الخياطه هنايا في الصدر ودير له شي خياطه في اليدين. داكور الوغ انا كنحاول نتذكر لان كنكتب الاسماء كنشوف فاطمه من وجده. يعني لو غوز كنت يمكن قلت لك تخدموا بالازرق بالبلو لا قلتيها لي. نعم جا زوين الله يعطيك الصحه. هذا كتلبس الجلابه وانا بغيت نقول لك حيت انا كنلبس التقليدي. نعم وبغيتك باش تعطيني شي حاجه اللي نلبسها يعني شي انا في الوزن 54 وعندي متر 66. متر 66 نعم. الو شنو بغيتي في اللباس التقليدي اللي بغيتي يكون شيك شنو بحال اش كتهضري يعني اش كتكلمي على الجلابه على القطان على التكشيطه على الجلابه واخا. الو البشره ديالك اش من لون؟ البشره ديالي بيضه شويه ماشي بزاف سمراء شويه سمراء داكو. الو سمراء اللون. الالوان اللي نقدر نقول لك انه يقدروا يجيو معاك انت ما عمرش بزاف يعني مقاده ما عمرش بزاف لا. الو لان الالوان بالنسبه لي اللي غادي يقدروا يجيو معاك اكثريه الالوان المفتوحين. هاد الالوان المفتوحين غادي يجيوك رائعين بزاف مثلا بحال داك الخضر المفتوح بحال الزرق المفتوح بحال داك الغوز النيود المفتوح بحال غادي يجيوك رائعين ويجيو مع البشره ديالك. والخدمه ديالهم حتى هما كيتخدموا مثلا الا عملتي جلابه بداك النيود او لو نقولوا له داك الغوز المفتوح شويه اللي كيكون نيود ماشي الغوز المهم كنأكد غير كندير بحال اللحم ديالنا بحال تقريبا غادي اللون ديال البشره. هذاك يمكن لك تخدموا في لونه وتزيد عليه مثلا الزرق المفتوح البلو سيال كتزيدوا عليه كيجي زوين في اللبسه وغيجيك مع البشره ديالك. حتى الا لبستي مثلا الا كنتي كديري الفولاق كتعملي الفولاق في داك الزرق المفتوح يجيك زوين اولا الفولاق في اللون ديال الجلابه غيجيك رائع. يعني البشره ديالك كنفضل انك تعمل لها الالوان المفتوحه فاتحه.
نعم. نعم. شكرا اخت سميره، شكرا. العفو، بارك الله فيك. وما كيمنعكش انك تعمل الالوان اللي هي فلاشي اكسيتيرا، ولكن من الاحسن نبدا بالالوان المفتوحه. هنا غتحس براسك اكثر اناقه، وديك الساعه ممكن انك تدوزي الالوان المغلوقه او الخياطه باللون المغلوق. جميل. شكرا اخت سميره، كنشكرك بزاف. ربي يخليك، بارك الله فيك. مبروكه. غادي نمشيو الا سمحتي لي سيده سميره لمكالمه اخرى، هذه المره لمدينه مراكش. معنا الاخت خديجه. لاله خديجه، السلام عليكم. سلام اختي، كي دايرين؟ بخير؟ مرحبا، لاباس عليك؟ كي دايره؟ مبارك هواشلكم لاله سميره. مرحبا، تفضلي. عافاك، بغيت نسولك اختي سميره، عندي واحد الثوب بغيت نصايب منه تكشيطه، وبغيت تقولي لي اين الصاله اللي غندير ليه، وبغيت نصايبها بالرنده، واش ممكن؟ واللوينات اللي غندخل فيه. شنو نشوف؟ الثوب ديال البرودي الفوقاني، وفيه السقلي، فيه الموزون عامر كامل بالموزون. برودي وفيه الموزون. اش من اللون هذا؟ شنو اللون؟ اللون الشيبي، وفيه الوريضات بالباج. يا الوريضات بالباج، يكون رائع. واش ندير ليه الكشتاني ديالو؟ واش ندير ليه؟ داكور. الوغ هو في البلو سيال وعنده الوريدات في البيج. جوج اختيارات، يمكن لك دير له البلو سيال، كيفاش تقدر تعمل له البيج. على حسب واش على حسب البشره ديالها، البشره ولا ايضا واش واحد عامر ولا لا. مزيان، فهمتيني. مي اكثريه البلو سيال انا كنظن ان اذا مشيت البلو سيال يكون رائع. من الاحسن ندير لي غير لون واحد. من الاحسن لون واحد البلو سيال، يعني البغودي هو رائع البرودي، واكثريه الا كان فيه هادو لي بايت اللي كتقول هاد الموزون ما كيعطيش الالوان بزاف. لا، فيه الموزون بيض وصغير، هذاك الموزون صغير. الموزون صغير هو كله موزون، كله تقريبا مورد وفيه الموزون. نعم. انا بغيت نسولك واش الدوره ديال التفينه، نعم، واش نديرها بالضرس، حيت انا اللي غنصايبها، واش نديرها بالضرس ولا ندير لها نعمرها ندير لها شي حاجه عامره ولا غير شي حاجه خفيفه؟ انا بغيت نشرح لك واحد المساله، لان البايت مع البغودي وغتصاوبي فيه الضرس غيجي بزاف ماشي كثير، فهمتيني؟ داكشي كثير وماشي متناسق. انا من الاحسن انا نعطيك واحد الحل الوسط. القفطان التحتاني ممكن تعملوه بالرنده، ممكن ديري القفطان الثاني اللي هو سامبل، ممكن ديريه بالرنده، وتكون الرنده رقيقه ياك لاله سميره؟ بيان سور. لان كاين اللي كيدير دابا ملي كيسمعوا الناس بزاف كيسمعوا تكشيطه كيديروا ديك الحطه ديال الرنده غليظه حتى الشام ديال ديك الرشمه ما كتجيش زوينه. الرنده رقيقه كتكون رقيقه، كتكون دايزه ديسكريت كي كنقولوا. بيان سور ديرها اولا على جوج، يعني وتعمل العقل في الوسط بحال هكا كتخدم السيفه. مهم الرنده في القفطان التحتاني، ولكن الدفينه حاول تخدمها بالطرفان، كان احسن من الضرس، لان الا درستيها مع البغودي مشبك وزيد عليه الموزون وعليه الوردات كاينين في الباج، يعني ما غيجيش راقي. من الاحسن انك تخدموا بالطراف، تخدموا غير ضفره وحده في البلو ديال بارك عليك، وبالطراف الضفيره غير الدفينه الفوقانيه، ولكن القفطان نديروا بالرنده. واش التحتاني يا استاذه نديروا التحتاني بالرنده؟ نديروا باللون تاع الستان. عندي الستان، واش نديرو في اللون ديال التكشيطه ولا نديرو في الباج؟ لا بلاتي، انا اعاود لك من جديد. التكشيطه عندك في البلو سيال في داك الزرق مفتوح وديك الباج، يعني غتاخدي الساتان خصو يكون في الزرق مفتوح ماشي الباج. واخا انت ركزتي في هذه الوحده، هذه رقم واحد. رقم جوج، هذاك الساتان ديال داك البلو سيال هذاك الزرقي مفتوح خصو يتخدم بالرانده، والدفينه الفوقانيه خدمها بالخياطه ديال المعله، وندورها لها من التحت كامله. دورها لها من التحت كامله. واخا سيدي، الله يسر عليك. شكرا، بارك الله فيك. شكرا اختي. شكرا. بالصحه والراحه، بالصحه والراحه لاله خديجه. بالصحه لاله فاطمه. شكرا. بالصحه والراحه. شكرا. اذا رقمنا دائما هو 05 37 70 59 39. بغيت نرجع معك غير الالوان في انتظار ناخذ مكالمات اخرى. الالوان اللي قلنا كيتلبسوا كنا سنتكلموا عليهم في هذه الفتره البينيه، المرور من فصل الى اخر، وقلتي باللي الان كنا البرتقالي الليموني
هو لون السنه هو اللي بان دابا. انا قلت لك حنايا كاين لي فاشن ويك، هو فين كيبانوا لي فاشن ويك ديال اللي كيكونوا لي كاتوورك العالمي اللي كيدوزوا عليهم لي غران ديزاينر اللي كاينين في العالم. الوغ فوالا هنا كيبدا كيبان لك القصات اللي كاينه الجديده. مثلا كيبان لك القماش، شنو هو القماش على الموضه هذه السنه هذه. كيبان لك ان ولكن هنا كيبان لك الالوان واللون اللي هو اونفوغ، يعني اللون اللي اونفوغ هو الاورانج اللي بان لك الفاشن ويك ديال نيويورك. لندن دابا حنايا كنتسناو اليوم الاخر يوم في لي فاشن ويك، يعني وكنشوفوا شنو غادي يكون، يعني شنو لا نقدروا نعملوا لا يختموا به باش كمسا نقدروا نديروا تحسم اللون ديال السنه. تحسم اللون ديال السنه بيان سور. وفي الغالب في الخريف يعني شنو الاهم الالوان اللي الواحد يلعب عليهم؟ لان كنعرفوا كتبدا السما كتضبب، الوراق تيطيحوا، كيكون تغير في الطقس وتغير في المزاج، هذه الالوان كتخلق لنا واحد النوع من التوازن في حياتنا. انا بالنسبه لي كيفاش خدموا المصممين هذه السنوات الماضيه، خدموا على ان الخريف ديما فيه الوان مفتوحه اللي كتخليك انك كتفرح فيهم من كتشوفهم، يعني ماشي الالوان المغلوقه. يعني انا مرجي الخريف والشتاء يمكن لي نعمل غير الكحال، غير الكغي، غير الكولور تيرن اكساليه، ولكن كانوا الالوان المفتوحه بزاف، كانوا دي كولور فلاشي. ملي كان حنايا الرجوع في 2018 2019 على الالوان اللي هما مثلا بحال البركاكي، بحال القهوي، المارون، بحال البلو بيترول، دي كولور مغلوقين ولكن مخدومين بواحد الطريقه اخرى اللي هي كتنعش العين الى شتيها. نعم جميل. ما بقاتش وفي ما بديتوش مثلا انا الا لبست ان غري كله مثلا ان انصامبل في الغري كاريمون وعملت قميجه في البلو سيل تحت، كنجي لا سانتور بوغ لا فام كنهضر، كنجي اولا ان تيشيرت في البلو سيل، كنجي لا سانتور كنديرها في الفيشيا، يعني تخرج لوينات اخرين باش تعطي باش اني فوالا واحد ليكلا. جميل. ناخذ مكالمه جديده هذه المره من سيدي سليمان، معنا الاخت فاطمه الزهراء. لاله فاطمه الزهراء صباح الخير. صباح الخير عليكم. اهلا وسهلا، مرحبا بك. بخير لاباس عليكم؟ الحمد لله، تفضلي. الله عليك وعلى الجميع. نحيي الطاقم الاذاعه الوطنيه كامل بدون استثناء. الله يبارك فيك لاله فاطمه الزهراء، مرحبا تفضلي. الله يخليك. بغيت نتوجه للاستاذه سميره. هي معاك. مرحبا لله وعشر مبروكه. الله يبارك فيك، بارك الله فيك، بارك الله عليك على الاراء وعلى كل شيء. الله يعطيك الصبر. باختصار عندي واحد البنيه عروسه غتزوج هاد الايام ان شاء الله. هي الله يبارك فيك. وعندها عفاك في الطول تقريبا متر و65 وكتوصل طي 36. نعم يعني ضعيفه شويه. وي تبارك الله. ودابا عندها جلابه مليفه وقميصه جوهره، وبغيت عافاك عندك شي اقتراح في الخياطه ديالها. هي شويه البنت موديرن، ما صعبش بغيت داكشي ديال الصفات الثقيل وداكشي هذا. دابا عندنا تقريبا حايرين في الموضه اللي باغيه هي تخيط. واخا ولكن اجي عروس بغيت غير نسقسيك، لان باش كنت نعرف البنت هي عروس شنو اللباس اللي وجدتوا لها؟ باقي وجدنا حتى شي حاجه. دابا مازال يلاه نبداو بالجلابه والقميص. داكوغ. مازال كلشي كاين، ولكن حاجه باقي ما تخيطات. داكوغ. الوغ بالنسبه لسي البنيته تري جون وانها ما كتبغيش تقليدي بزاف، يمكن كتبغي حاجه روميه وكتبغي انها داكشي كتبغي الرومي ما كديرش الفولار. بيان سور. الوغ انا بالنسبه لي البنت بالنسبه للجلابه انت عطيها بعدا حتى الاقمشه عطيها لها بلديه، يعني عطيها لها المليفه والجوهره، يعني خصك مودرنيزي 100%. ما يمكنش تدخل يعني بنتي بدا عطي لها لا باز كلها تقليديه وكلها يعني اللي يمكن السيدات كلهم يعني الاعمار كلها تقدر تلبسها. يعني هنايا انا كنفضل ما تمشي لهاش من هذا الستيل هذا، تمشي للستيل اخر، ماشي حيت هي عروسه ضروري ما نمشي للمليفه والجوهره. هذا رايي. ولكن مادام كاين المليفه والجوهره ممكن انها تخدم، ولكن تخدم الصاله تكون لاكوب تري مودرن. الخياطه تكون لاكوب تري مودرن، ولكن الخياطه تكون شويش ماشيه البلديه. لا خفيفه بيان سور، ولكن تكون ماشيه البلديه. يعني ضروري نطرز على المليفه او لا ضروري نطرز على الجوهره، ضروري من الرنده ولا الضرس. فهمتيني تمشي في هاد الستات هاد الستيل هذا غير هما خفيفين اخف ما يمكن ان وتدخلها الالوان. المليفه اش من لون؟ بلون كاسي. كل كولور كافي. بلون كاسي. بلون كاسي. وجوهره
تقريبا غدا في الطوندونس ديالها. بلون كاسي هي بنفس عندك الاختيار انك باش تزرع فيها الالوان، يعني تزرع فيها بزاف ديال الالوان كثيره اللي هي باش تخرج هذاك باش تقتل هذاك لو ستيل البلدي اللي تفرض عليها الجوهره. داكوغ الوغ الجلابه تخليها تعملها بالالوان كثيره، الالوان اللي بغات هي، يعني بلون كاسي سي كولور نوتر ممكن انها تعمل بها الالوان اللي بغات بيان سور. وموراها تخيط بلون من الالوان، ما تخيطاش في البلون كاسي، تخيط بلون من الالوان. مثلا نعطيها اقتراح، ممكن تخليطها بالبلو سيال، ممكن تخليطها مثلا ب البلو بترول، بلون كاسي بالبلو بترول كيجي رائع. وممكن تخيطها الا بغات شويه مهدنه اكثر تقدر تخيطها بالطوب، لا كولور طوب، يعني ما هي بيج ما هي غريبه ما هي اورانج ما هي ما فيهاش اللون ديالها هو لوتر، يعني يمكن لا تخيطها بهذا اللون بحال هكا، هاد لي كولور بحال هاد الطريقه هذه. والجوهره تخدمها غير باللون ديال الخياطه. صافي ما تخدمهاش بالالوان اللي كاينها، تاخذ الالوان اللي دات في الجلابه تدخلهم في القميص ولا تفرق بيناتهم؟ لا هانتي لون الجلابه الطرز مثلا تعمل الطرز ولا الموزون ولا العقيق ولا اللي بغات ديروا في الالوان اللي بغات، ولكن تخرج لون من داك الالوان اللي كيعجبوها. داك الطرز هذاك هو اللي خيط بالصنعه، خيط بالصنعه ديال القميص والجلابه ياك، الجلابه وديال القميص فوالا لون واحد، يعني لون واحد باش كتخيط اللبسه. نعم. وسيدي الله يخليك، واش بالنسبه للفصاله واش كتقترحي دوك الكتاف الطايحين مثلا ولا يجيوها الجلابه ويجيوها سيغ ميزور على الكتاف؟ لا انا كنقترح رقيقه الطايحين، واخا تكون رقيقه كنقترح كتاف الطايحين غير هي في الصاله ما يديروها لاش واسعه. ضروري. يعني الكتاف الطايحين في الصاله ماشي واسعه. صافي بارك الله فيك يا سيدي، بارك الله عليكم. مرحبا مبروك، الله يسخر الله يسخر ان شاء الله. الله يجازيكم بخير، شكرا. يلا السلام عليكم. وعليكم السلام والله. نمشيو لمكالمه اخرى من مدينه سلام على السيده امينه. لاله امينه صباح الخير. صباح النور لاله، لاباس عليكم؟ مرحبا بك على امواج الاذاعه الوطنيه. شكرا لك مدام فاطمه. مرحبا لاله. بارك الله فيك. هي معك سيده الحدوشي، تفضلي. لاله مرحبا. بارك الله فيك لاله. انا الله يخليك السؤال ديالي، انا عندي واحد تكشيطه قديمه. نعم. ولكن الثوب ديال الفوقاني ديالها سي يمكن دونتيل، انا ما تنفرقش بالصراحه بين الشبكه والدونتيل. اييه. وهي لون مغروق. من لون؟ شمن لون؟ سي ان شوكولا، مارون شوكولا. مارون شوكولا وي. نعم. وتا القفطان ديالها في داك اللون. انا الخياطه قديمه بداك الكمام الواسعين اللي كلوش شويه من القدام وداك الشيء من راسلكم. ودابا انا بغيت نجددها. الثوب باقي عندي مزيان، سيرتو الفوقاني بغيت نجدد اللبسه باش نستافد منها اكثر. الا كان شي اقتراح. نعم. الوغ بالنسبه للفصاله غتعاود غير شويه في بجهه الكمام، يعني ما غتعاودش بزاف فيها الفصاله. كتاف طايحين فيها ولا لا؟ لا كتاف واقفين فوالا. عرفتها غيكونوا كتاف واقفين. الوغ بالنسبه للصاله غادي تبدل فيها غير الوسوئيه ديال الكمام، غتنقص شويه من الوسوئيه ديال الكمام، لا اكثر ولا اقل. الطوله هي هذيك ولا عندك الطوله زايده؟ الطوله مزيانه عندي، الطوله حيت انا طويله انا نيت. داكوغ. الوغ الطوله مزيان هذه مزيانه. الوغ هنايا خصك اما تبدل ضروري ما تبدل القفطان. نعم ضروري ما تبدل القفطان. بغيت نبدل القفطان، بغيت شنو هو الثوب زعما والشكل اللي يمكن اللي يتماشى لي مع الوغ على حسابك انتينا شنو واش تي اوز على الحاجه ولا لا، لان المارون شوكولا ماشي ساهل باش انك تعمل له المغياج، باش انك تمغييه بلي كولور ماشي لي با فاسيل، الي تري ديفيسيل. خص يكون عندك ان ارتستيك باش تقدر تعمل له ان مغياج شويه يعني tu oses la couleur. Par contre, il a كنتي classique, ça va être très difficile. غنبداو نمشيو غير بين لو مارون شوكولا، لو بيج، لي كولور ان بتي بو باغاي. الوغ خصك تعطيني من طريقه نشد معاك. في الحقيقه انا تتعجبني اللبسه التقليديه، وانا نقول لك انا فاش فكرت فكرت الا بغيت نديرها، بغيت شحال دابا غادي نبدل التكشيطه، هذا اللي فكرت فيه انا، ولكن تيبقى لك بطبيعه الحال انت الاقتراح اللي نعم. فكرت انني غادي نحل داك السفيفه لان كلها حرير،
لا ضروري غتحل. دابا انا ما كنتكلمش خصها بعدا اللبسه كلها تحل وتمشي تقبل وتبلانشا وعاد تجي عندك وعاد تصاوب. فكرت ان لامي يكون اللي فيه ان ميلونج بوتيتر ديال لو دوغي اي لارجونتي. داكور الوغ بون هذه اللي فكرت فيها ما بصراحه، ولكن ما عرفتش شنو تعطيني. انا جو بروبوز لو لامي، ولكن لو لامي على شكل ديال الثليجه اللي فيه